يجي انس بطني الولد. بعدين في عجل. ضب باروتك لو ضب باروتك صولو. ايه تعال لعنا طيب، والله عليك الامان. تعال والله عليك الامان، تعال. تعال عليك الامان والله. تعال يا اخي تعال. تعال لعنا، تعال لعنا. بعرف. نحن ما بدنا نهدد، ونحن ما بدنا نضر حدا. انتوا اهلنا، انتوا اخواتنا. طيب تعالوا لعنا. انا معك. انا ضدك. ليش واقف مع صوت بشار؟ ليش واقف مع صوت بشار؟ بيوتنا، هذول اهالينا والله وحياة المصحف بعز. وهذا الدمار، وهذا الدمار. لك بتعز علي الحجرة هاي، هاي بيتي. معلش معلش، وهذا الدمار هذا شو هذا؟ ودبابات من هاي؟ هنا روس. يا ابو حميد. أنا كنت عسكري معكم وبعرف الظلم، وأنا كنت عسكري معكم وشفت الظلم، شفت شلون بنعامل المدنيين. والله اقسم بالله بقول صح. شو؟ روح لعنده أخي. وين؟ تعال تعال اشرب مي، تعال اشرب مي، تعال. شو قطعوا لهنيك خراب؟ سليمان، أنت وابو النور ليش رحتوا لهنيك؟ تعال لهون سليمان، تعالوا لهون يا أخي. حط باروتو واجا، حط باروتو واجا. ضابط الاركان، قيادة العامة للجيش القوات المسلحة، قيادة العامة أنا. بيجي ضابط، ماشي، إدارة شؤون ضباط. بيجي ضابط كلب حشام، بيجي وزير ابن حرام بيخرب علينا كل وهذا بكل ضيعة وبكل عيلة في واحد عاطل، بكل عيلة في واحد عاطل. من وين حضرتك؟ بس مو كل العالم سوري. أخي شو بدك؟ أنا خلص أنا بقول من سوريا. هو سوري. أنا بقول من سوريا. أنا من حماة. أنا بقول تطوعت ودرست هندسة وكتر خير هالدولة، كتر خيركم أنتم درستوني، أنتم اللي علمتونا مال هالدولة. ما في عسكري عرفني وحياتك وحياة المصحف. هلا بيتي أعطيه لواحد من القصير، عم يجيب عيالك الله يسامحك ما بدي اجار. 50 مرة و100 رجال اخذوهم عن حاجز. ليش؟ بدون تصوير. يا اخي 150 مرة، اسمعني شوي. مسلحين وموجودين سيدي، شو رايك نضربها؟ يا عم يعني عم عم في يكون طلع على هالاسد في جهال قضوا عليهم، من كان من الجيش، من كان ممكن قليلين الاصالة.